من هم العرب وما أصلهم؟ كلمة العرب تنبئ عن الصحاري والقفار والأرض التي لا ماء فيها ولا نبات، وقد أطلق هذا اللفظ منذ أقدم العصور على جزيرة العرب، كما أطلق على قوم قطنوا تلك الأرض واتخذوها موطنا لهم. موطن العرب الأصلي هو الجزيرة العربية التي تحيطها البحار وتملأها الصحاري، وتقع وسط القارات المعروفة في العالم القديم، الأمر الذي جعلها حصنا منيعا أمام الإمبراطوريتين المتصارعتين قديما، الفرس والروم. فقد كانت في معزل تماما عن هذا الصراع، ولأجل هذا الوضع الجغرافي كان شمال الجزيرة وجنوبها موئلا للأمم ومركزا لتبادل التجارة والثقافة والديانة والفنون. العرب كما قسمهم المؤرخون ينقسمون إلى عرب بائدة وعرب حالية، إلا أن العرب الحالية لهم أصول من العرب البائدة. فعاد قد أهلكوا كما ذكر القرآن، لكن ذرية هود عليه السلام لم تهلك، فقحطان هو ولد هود وهو جد العرب الأكبر، وهو أول من ملك اليمن التي هي بلا شك موطن العرب الأم. من قحطان جاء يعرب، وهو من ينسب اسم العرب إليه، ومن يعرب جاء يجب، ومن يجب جاء سبأ، والتي تنتسب إليه مملكة سبأ القديمة، والتي قد ذكرها القرآن وخصها الله تعالى بسورة كاملة هي سورة سبأ. لا ننسى أيضا أن هناك الكثير من القبائل القديمة التي هاجر معظمهم من اليمن وجاءوا قبل سبأ، ثمود التي ترجع في أصلها إلى عاد، طسم، جديس، عماليق، أميم، جرهم، حضور، وبار، جاسم، وحضرموت وغيرها، وهم من يصنفون على أنهم عرب بائدة. أهلك منهم من أهلك، واختلط بعضهم بالأعراق السامية الأخرى في الشام وفي بلاد الرافدين. على الشق الآخر هناك العرب الذين يسمون بالعرب المستعربة، ويقصد بذلك العرب العدنانيون، ويسمون بالمستعربة لأنهم سكنوا الجزيرة العربية وأصبحوا عربا، لكنهم ليسوا من يعرب بن قحطان. فقد جاء إبراهيم عليه السلام إلى الحجاز قادما من بلاد الرافدين، وإبراهيم عليه السلام ليس عربيا، لكن ابنه إسماعيل عليه السلام قد تزوج من قبيلة جرهم اليمنية وتعلم منهم اللغة العربية التي هي اشتقاق من لغات يمنية قديمة. وكان عدنان هو ولد إسماعيل، فأصبح بذلك العدنانيون عربا وانتشروا في الجزيرة العربية بعد ذلك. أعز الله العرب بالإسلام، وأعز العدنانيين بأن جعل النبي صلى الله عليه وسلم منهم. بعد الإسلام انتشر العرب في كل البلاد التي فتحوها، وأصبح الوطن العربي ليس اليمن أو شبه الجزيرة العربية فحسب، بل أصبح هذا الوطن الكبير الذي نأمل أن يتوحد مرة أخرى ويعود لسابق عهده، وطنا عزيزا شامخا مجيدا.